بونجور. اليوم جاي فرجيكم طريقة عمل السمكة الحارة ترابلسية، سمكة بالطحين الصاز، نكهة ولا أطيب. طريقة عملها كتير سهلة، بس قبل ما تنسوا بليز تكبسوا على السبسكرايب ولايك، ميرسي كتير. المواد اللي بحاجة للسمكة الحارة، أنا عندي هون جايبة سمكة سومون فيليه طلعت كيلو 100 جرام. انتوا إذا بتحبوا تستعملوا غير نوع سمك كمان بيمشي الحال. عندي بصلة هون فرمتها ناعم، بصلة وحدة طلعت لي 200 جرام. وعندي رصين فليفلة حلوة، فيكم تستعملوا حيلا نوع فليفلة، أنا استعملت الحمراء طلعوا لي 400 جرام. عندي بقدونس، عندي كزبرة خضراء فريش، غسلتها ونقيتها اكيد وزنت لكم اياها، طلعت 400 جرام يعني كباية مليانة. وهون عندي الحامض وورق الغار هولي للسمكة، والبقدونس لزين فيها السمكة بالاخير. هون عندي الثوم، قطعتهم قطعة صغيرة طلعوا 50 جرام. وعندي صنوبر للزينة، الصنوبر 20 جرام. هون انا عاصرة حمضتين ونص، بدي شيل منهم شوي مشان احطهم على السمكة قبل ما فوتها الفرن. وعندي هون الجوز للزينة كمان عندي 50 جرام. وهون عندي زيت زيتون، وعندي زيت نباتي، زيت النباتي اللي افرك فيها السمكة ربع الكوب، وزيت الزيتون اللي اعمل فيه القلية. هون انا عندي حار اخضر، فيكم تستعملوا حيلا نوع حار، يا اما توباسكو يا اما باودر، او اذا ما بتحبوا الحار بتضايقكم فيكم ما تحطوه، بس هي سمكة حارة طيبة مع الحار. وهيدا اللوز 50 جرام كمان بدي حمصه كمان للزينة. وهون عندي الطحينة 3/4 الكباية بدي اعمل فيها الصلصة. هون عندي ملح مع بهار ابيض خلطهم مع بعضهم لرش شوي منهم على السمكة قبل ما ادخلها الفرن، والباقي بدي احطه على القلية. وهلا اول شي لازم بلش حضر السمكة ودخلها الفرن، لانه بتاخد شوية وقت بين 20 دقيقة و25 دقيقة. هون عم برشلها ملح مع البهار الابيض، بدي افركها لاتاكد انه الملح اجى على كل السمكة. وجه وقفا. هلا بدي احط لها الورق الغار، احط وحده تحتها، وبدي احط لها بدي احط كم ملعقه حامض، قبل ما احط هيدي. وبدي احط لها الزيت النباتي، احط لها شرحات الحامض. وهلا بدي ادخلها الفرن على حرارة 400 ل 25 دقيقة. وهلا لما حمل الفرن رح دخل السمكة على الرف الوسط، ودرجة الحرارة 400 فرنهايت، رح خليها بين 20 و 25 دقيقة. وهلا رح بلش اول شي بتحميص اللوز. رح احطها على نار متوسطة. هالمرة حابة حمص اللوز بنقطة زيت نباتي. هون عندي مقدار ملعقتين كبار، رح اقسمهم بين اللوز وبين الصنوبر. وكل شوي بقلب فيهم، كل ما حسيتهم عم بيتغير لونهم بحركهم.
بدي اقلب شوي اللوز لانه حياتي هون نقطة الزيت عم تحمي. دايما اللوز والصنوبر بنحمرهم على نار خفيفة احلى ما يحترقوا قوي. وهلا بوقت ما حطيت السمكة بالفرن واللوز بالتقلية عم بحمره، رح ابلش بالقلية. هحط اول شيء الحرارة على نار قوية لتسخن الطنجرة شوي. بسقط زيت الزيتون، وهلا لما حسيت الطنجرة سخنت عندي بدي سقط زيت الزيتون وانطر شوي ليسخن وسقط عليه البصلة. وهلا لما حسيت على الزيت هون سخن عندي لازم سقط البصلة. وبحركها. انا هلا البصلة حطيتها على نار متوسطة مش قوية. هلا فوق البصلة رح سقط الثوم اللي مقطعته قطع صغيرة وبحركه. هلا فوق البصل والثوم رح سقط الفلفله الحمراء رح سقط الفلفله الحمراء. بدقيقه الحار في ما يحط او في يحط طباسكو صوص نقطه صغيره، ما ضروري يجيب من هالحار يكون القوي. بعد القلية على نار وسط. هلا رح احط منهم الملح والبهار، بهار الابيض وبحركهم. وبنطر شوي لحتى يدبلوا. برجع سقط الكزبره. هلا بدي احط الكزبره الخضراء الفارميتا فوق الخضره وبقلبهم كلهم مع بعضهم. وهلا رجعت حطيت نقطة زيت لحتى لي احط الصنوبر من بعد ما شلت اللوز. وهلا من بعد 25 دقيقة طلعت السمكة. لحطها هون على جنب لتسقع شوي بكون الصلصة جهزت. حتى اعمل صلصة الطحينة حطيت 3/4 الكوب طحينة، كباية عصير حامض طبيعي، 3/4 الكباية مي. وهلأ بخفقهم كلهم مع بعضهم. بعد بدي زيدها نقطة مي لحتى لي تصير رخوة عندي مثل الصوص، لأن هي اسمها طحينة صوص. بدي ارجع احطهم فوق الخضرة بالطنجرة. اوكي وهلا رح احطهم. هلا بس دبلت الخضرة عندي جهزت الطحينة صوص بدي افرغها فوق الخضرة وبدي احركهم كلهم مع بعضهم. خلي يغلوا مع بعضهم شي دقيقتين 3 وبرجع بسكبهم فوق السمكة. هلا بعد بدها دقيقتين وجاهزة لأطفي تحتها. اوكي هلا من بعد ما السمكة صارت جاهزة وحطيناها بالجار بدي احط طحينة صوص عليها يلي مع الخضرة. هاي صلصتها الحرة يعني. بدي غطيها كلها. هلا اذا بقي عندي صوص بحطهم بكاسة، بحطهم حد السمكة، اللي بحب يزيد بزيد. هلا بدي رش عليهم الصنوبر
بده احط علينا اللوز. وهلا فوق الجوز، فوق اللوز والصنوبر رح رش الجوز. واخر شي برشلها البقدونس الناعم بس للزينة. وهيدي كانت وصفتي لكم لليوم، سمكة حرة طرابلسية بالطحينة صوص. بتمنى تكون نالت اعجابكم وجربوها. ميرسي كتير.